بيتزا مارغريتا. تكفي 4 بيتزا متوسطة. المقادير: للعجينة 500 غرام أو 3 أكواب ونصف طحين خبز، نصف ملعقة طعام ملح، نصف ملعقة صغيرة سكر، ملعقتي طعام زيت زيتون، ملعقتين صغيرتين أو ظرف خميرة جافة، 250 مليلتر أو كوب ماء فاتر. للصلصة 500 غرام بندورة مبشورة، ملعقتي طعام ونصف زيت زيتون، ملعقتين صغيرتين دبس البندورة، فص ثوم مهروس، 6 أوراق حبق طازج أو ملعقة صغيرة حبق جاف، ثلث ملعقة صغيرة أوريغانو جاف، ثلث ملعقة صغيرة فلفل أبيض، وثلث ملعقة صغيرة ملح. للتغطية 220 غرام أو كوبين جبنة موزاريلا مبشورة، ملعقتي طعام زيت زيتون، ملعقة صغيرة أوريغانو جاف. طريقة التحضير: للعجينة ننخل الطحين والملح في وعاء كبير، نخلطهم ونصنع حفرة في الوسط. في إبريق صغير نخلط الماء مع الخميرة والسكر وزيت الزيتون، ونترك المزيج لمدة 10 دقائق حتى تظهر رغوة على السطح، ثم نسكب المزيج في الحفرة باستخدام شوكة. نبدأ بالتدريج بجلب الطحين من الجوانب إلى السائل ونخلطهم معا بشكل دوامة. نستمر بالخلط بهذه الطريقة إلى أن يتم الامتزاج بالكامل. نغبر أيدينا ببعض الطحين ونشكل العجينة بشكل كرة وننقلها إلى سطح طاولة العمل وندلكها إلى أن تصبح ناعمة ومرنة، وهذا يعني أنه إذا ضغطنا بإصبعنا على العجينة يجب أن تعود لشكلها السابق. ثم ندهنها بقليل من زيت الزيتون. نضع العجينة في وعاء كبير ونغطي العجينة بورق نايلون غذائي ونضعها في مكان دافئ لمدة ساعة تقريبا إلى أن يتضاعف حجم العجينة. نضع العجينة على سطح طاولة العمل وندلكها مجددا لتحرير الهواء. أصبحت العجينة الآن جاهزة للاستعمال، أو بإمكاننا تغليفها بورق نايلون وحفظها في الثلاجة لمدة أقصاها 3 أيام، أو بإمكاننا تجميدها. للصلصة نطبق أوراق الحبق فوق بعضها ونربطها مع بعضها بخيط. نسخن زيت الزيتون في طنجرة ونقلب فيه الثوم، نضيف دبس البندورة والأوريغانو والفلفل ونحرك. نضيف البندورة والملح مع التحريك، ثم نضيف أوراق الحبق ونترك الصلصة تغلي على نار هادئة لمدة ساعة مع التحريك من حين لآخر. نزيل أوراق الحبق ونخلط الصلصة بخلاط كهربائي حتى نحصل على مزيج ناعم. لتجهيز البيتزا ندهن صينية فرن بملعقة طعام زيت زيتون، نثر القليل من الطحين على سطح العمل ونمد العجينة بشكل دائري حتى تصبح بسماكة 3 إلى 4 ملم، وننقلها إلى صينية فرن ثم نمدها على كافة حواف الصينية. نخز العجينة بواسطة سكين ثم ندهن سطحها على الأطراف بملعقتي طعام من الصلصة وننثر عليها ربع كمية الجبنة. ننثر الأوريغانو ونصف ملعقة طعام من زيت الزيتون على سطح البيتزا، ثم نغطيها بورق نايلون غذائي وندعها ترتاح لمدة نصف ساعة في البراد. نعيد نفس العملية مع بقية العجينة ومكونات الصلصة لنصنع 4 بيتزا. ننزع ورق النايلون ونضع البيتزا في الفرن المسخن مسبقا للدرجة 180 مئوية لمدة 12 دقيقة.